السلام عليكم أعزائي المشاهدين، خياتي إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. قبل ما ننساو دايما في البداية نقول اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أما بعد أعزائي المشاهدين، اليوم جيتكم بوصفة رائعة للسعال. صدقوني وصفة ما شاء الله، والله العظيم نستعملها عندي شحال من سنة. كنت ديتها على الجدة تاعي وعلى الأم تاعي، والله العظيم صدقوني وصفة رائعة بمكونات بسيطة جدا، ويعني في متناول الجميع. شوفوا كيفاش تجي خياتي وتاكلوها من خطرة حتى 3 خطرات في اليوم. نبداو مع بعض بسم الله. شوفوا المكون الأساسي هو حلوة الترك أي الشامية، يعني بذور السمسم. ونحتاج ملعقة تاع الخل، انا استعملت الخل الابيض، من الاحسن الخل الابيض خياتي. ملعقة كبيرة تاع الخل وملعقة زيت الزيتون. يعني تستعملوا كمية حلوة الترك قلنا، وملعقة كبيرة خل وملعقة زيت الزيتون يعني ثانية كبيرة. شوفوا خياتي، نحط الحلوة الترك تاعي او الشامية نحطها في الكاسرونة كما كنتم تشوفوا. نضيف لها ملعقة تاع الخل ونضيف لها ملعقة زيت الزيتون ونخلطوها مليح خياتي. كما نعرفوا باللي بذور السمسم يعني كانوا يستعملوها من آلاف السنين. صدقوني كانوا يخدموها في الدار، يعني يطحنوها ويضيفوا لها العسل. كانت مفيدة جدا للمناعة تاعنا، ومفيدة أيضا للسعال والربو إلى آخره، يعني بالمداومة خياتي تداوموا عليها وان شاء الله بربي يكون الشفاء. شوفوا خياتي وضعتها على نار هادئة جدا، ونقعد نخلط فيها مليح، يعني نضربوها بالفرشيطه كما راكم تشوفوا. نضربوها مليح حتى كما احنا نقولوا تبدا تعقد، ومن بعد نحوها ونحطوها بجيه، ومن بعد نبداو ناكلو منها خياتي. ومن الاحسن ما تشربوش موراها الماء. كما قلت لكم خياتي، بذور السمسم تعطي حتى النشاط والطاقه للجسم تاعنا، وكما احنا نقولوا تدفي الجسم تاعنا. على هذيك مليحه للزكام، مليحه للصدر تاعنا، لها فوائد عديده خياتي. بحثوا عليها والله العظيم صدقوني تلقاو فيها فوائد عظيمه. قلنا مليحه نزلت البرد والسعال والكحه. شوفوا خياتي كيفاش جات هكايا تولي لكم، يعني هنا تعرفوا باللي سابون تقدروا هنا تتناولوها. من الاحسن تكون دافئه، يعني ماهيش سخونه ولا بارده. ومن الاحسن قلت لكم خياتي ما تشربوش عليها الماء. ان شاء الله خياتي نكون فدتكم يا لو كان بجزء قليل. ان شاء الله خياتي، واش نقول لكم، اتهلاو في روحتكم وما تنساونيش بجام وبتعليق وبارطاجيو باش تعمل فايده خياتي. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم ودمتم في رعايه الله وحفظه.